في العالم. بس انا هي اتبع هدي اتبع حنايا فان هترسم ايه بقى دي؟ ايه؟ تعالي اعملوا على 2 ونص ترسموا على الاهلي بقى. ها؟ انا والله سيوسني ايام ما بك معشوق بني بقيتي وحشه والامانه والحكومه جيتي لما مره زيزو المايسترو عارف دايما شايفين لو فوق طول من قلبه جايبه من معايا حضرت ده وخدته وانتشرت وشه شده مخسر ومش هيتدبر ووزع على بقى شكله على الحضاره انت في المشهد لك شكلك انت حار كنت عايز ان صف لاجلي انك مش بصف بس قلت على النجاح في الاخير الكلام كان يشتاق انه الزباله كمان في الدنيا دي عايشينها ولا عالم انتوا لسه ما تقولش وتجيلي ما بتفتكرش يلا بره من حياتي انتوا كلام يلا قول استنسي اعمل حكايه يلا روح وصور هي بتجيلي مره وعامل قلبي ما تعيش انا اتشعب كل مره انا وحشه قلبي جنب الفرقه ابوك انا وحشه قلبي جنب الفرقه رجع تاني بتقولي لي انك مش كنت فاكراني حلمي انك جيتي عالي والله فاكر اوان بص على الحب اللي كان كنت خدها موريك سوى سكن بتجيبني مره فكرني ارجع تاني ولا ايه صدر لما يوم مشيت هذا بصورك اتبع اهو. هنزلك على اليوتيوب طبعا. بقول لك ايه اللي جابوه هنا سعيد احمد حسن اول اخلع ان شاء الله بينهم.